صوت المواطن. فنان الأردني الجميل صاحب الصوت الرائع والحنجرة الآسرة بهذه البحة اللي عرف فيها متعب الصقار. دائما لما يزور الضفة الغربية ويحيي هناك حفلات بيقول لي أبو سيف لن تتخيل حجم المحبة لإخواننا في فلسطين، للأغاني الوطنية الأردنية يتفاعلوا معها بشكل كثير كثير جميل. نحن إخوة في الدم منذ فجر التاريخ. متعب الصقار، الله يصبحك بالخير يا سيدي. صباح الخير أبو سيف، صباح الخير للمقاومة العظيمة. قول يا أبو شاعر شايب يا طيب الغزة، يا أبو شاعر شايب وصلي صلاة الغايب عضمير الأمة، صلي صلاة الغايب وللمركبة وللصاروخ تهبط من عزيمتنا، وللأبعد شي واللي تخوف بصفوف مقاومتنا، نلاقي الموت بعار الصوت نهلل للفارقتنا، أو زغريدي يم الشهيد وغزي زفتنا، ومهما جرى وشو ما صار وتبقى العز بغزتنا، وكل ما زودت النار وزادت معنويتنا، ويا ابو شاعر شايب يا طفل غزة، يا ابو شاعر شايب جميل صلي صلاة الغايب عضمير الأمة، صلي صلاة الغايب. أعقب يا صهيون وعود ولا تسويها هزعية، والله لو انك تقود جيوش العالم اجمعية، مالك في غزة لو عود ميرعب يا مال الحية. حنا رضعنا البارود ورقصنا على دوية، والشهادة عنا خلود وحنا عشاق المالية. صح. وعليهم العيون غزة والعيون مقاومة غزة ونشامة غزة. صوت المواطن.